نحن هلا باول يوم من ايام عيد الفطر المبارك، عندك box هتختار اللي جواته وتاخذ الجائزة. طيب شكله لقينا حدا نلعب معه اليوم. احنا هلا ببوادي مول عم نعمل لعبه على المسرح. هاي اللعبة عبارة عن money or the box، الفلوس او ال box او العلبة. جاهزين؟ إذا حابة تشاركي معنا، نحن هي اللعبة هتاخذ تقريبا 15 دقيقة. إذا حابة تشاركي معنا فينا نروح على المسرح. iPad mini زقفولو. زقفولها. هواوي smart watch.